بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هندرس المجموعة السادسة والأخيرة للشقوق القاعدية. وقلنا قبل كده أن المجموعة السادسة ليس لها كاشف معين، ليست كباقي المجموعات. احنا قلنا المجموعات السابقة كل مجموعة بيبقى لها كاشف معين وبتترصف في صورة معينة، لكن هذه المجموعة ليست كذلك. هندرس من أملاح هذه المجموعة أملاح المغنيسيوم MG والتكافؤ بتاعه ثنائي. أدي محلول الملح أول تجربة، محلول الملح مع كربونات الأمونيوم، فيتكون راسب أبيض. هذا الراسب الأبيض عبارة عن كربونات المغنيسيوم. أدي المثال اللي احنا واخدينه يا شباب، كلوريد المغنيسيوم في وجود كربونات الأمونيوم على طول بيديني راسب أبيض من كربونات المغنيسيوم. طيب التجربة اللي بعد كده، محلول الملح مع هيدروكسيد الصوديوم فبيتكون راسب أبيض. هذا الراسب بيذوب في الأحماض المخففة. هذا الراسب عبارة عن هيدروكسيد المغنيسيوم. لو أنا جيت ضفت حمض HCl المخفف على طول هذا الراسب الأبيض سوف يذوب. ايضا مع فوسفات الصوديوم، طبعا بس في وجود كلوريد الامونيوم في وجود هيدروكسيد الامونيوم. ادي المثال اللي احنا واخدينه، كلوريد المغنيسيوم في وجود فوسفات الصوديوم في وجود هيدروكسيد الامونيوم في وجود كذلك كلوريد الامونيوم فبيتكون راسب ابيض. هذا الراسب الابيض عبارة عن فوسفات المغنيسيوم والامونيوم. هندرس كمان من املاح هذه المجموعة املاح الصوديوم NA والتكافؤ بتاعه احادي. في بعض التجارب المعينة مع املاح الصوديوم، مثلا لو خدنا محلول الملح مع املاح الانتيمونينات البوتاسيوم فبيديني راسب ابيض. هذا الراسب هو الراسب الابيض. طبعا الكشف المهم جدا اللي احنا قلناه قبل كده اللي هو كشف اللهب. قلنا عند تعرض الاملاح، عند وضعها على ساق او على سلك وتعرضها للهب بنزين، فكل ملح من الاملاح بيديني لون مميز. املاح الصوديوم بتديني لون اصفر ذهبي. هندرس كمان من املاح هذه المجموعه املاح البوتاسيوم K والتكافؤ بتاعه احادي مع محلول كوبالتي نيتريت الصوديوم في وجود، طبعا لازم بيبقى تحضير في نفس الوقت يا شباب عشان ما يقعدش وما يديكش نتائج، احضره في نفس الوقت. طبعا بيعطي في وجود حمض الخليك راسب اصفر من كوبالتي نيتريت البوتاسيوم. كوبالتي نيتريت البوتاسيوم. الكشف الجاف زي ما قلنا عند تعرض املاح البوتاسيوم للهب بنزين عن طريق وضع املاح البوتاسيوم على ساق او على سلك ووضعها على لهب بنزين. كل ملح احنا قلنا بيتلون بلون معين، في حالة املاح البوتاسيوم يتكون لون بنفسجي.